Twins Challenge. اني فاطمه ما كانت قابله تسوي وياي، بس she's forced على مود انزل هذا الفيديو على اليوتيوب. Okay، so صديقتي راح تسالنا اسئلة وفاطمة راح تجاوب الاسئلة علي. واني اجاوب عليها. ايه. Okay، وصلحوا وحده الثانيه. Okay. Okay، يلا فاطمه، Safira's dream job؟ يوتيوب. هاي just for the last week، احنا كل week عندنا dream job. سافرة، صح؟ فاطمه، ما تطلعيني هلا، لسه ما بلشت اليوتيوب channel. إيه. Okay، وفاطمة dream job؟ Dentist. صح. Correct. Okay، favorite food؟ دولمة، ايه. Okay. تمن اصفر بالدجاج. Yes. تمن اصفر. Okay، so هسه انتو واحد مال واحد. اي. واحد كل. واحد واحد. Okay، كل وحده ايش قد وزنها؟ فاطمة start، سافرة ايش قد وزنها؟ 48، 49. لا، one answer. 50. 52. Wow، وسافرة؟ فاطمة، بارحة سألتك 48. 48. Okay، هسه اثنين سافرة وفاطمة واحد. Okay، shoe size؟ كل وحده ايش قد قياس رجلها؟ سافرة 37. فاطمة 38. صح؟ اي، وتكبر لي دائما. Okay، ثلاثة سافرة، فاطمة واحد. زين، dream car؟ Range Rover. مال منو؟ ها، لا، okay، هاي. By the way، that's why Question spoiled. ال dream car مالتها Range R. I can show. سافرة كل ال cars are G-Wagon. Okay، زين، last four digits of each other's phone number؟ لا، هاي انا ما بعرف ايش. حافظين؟ هاي يعني مستحيل، في عندنا خمس، كل واحدة خمس ارقام. لا، التليفونات اللي تستخدموها هسه. اي. So Canadian numbers. No way. I think 3668. Wow. Wow، اخذتي النقطة. سافرة محافظة مال فاطمة؟ يمكن لانه هسه اجت على كندا وهواي جديد. رقمي على اساس انه رقمها. Well، she got the point regardless. انا لا، ما اعرف. Okay، زين، ال favorite beverage drink، شنو اكثر شيء سافرة تحب الشربة؟ Coffee. ها. وفاطمة؟ شاي وحليب. صح، هذا انا اقول صح. ال dream city to live in، يعني انت. هي لندن. اني لا، مو لندن، دبي. دبي. دبي، وفاطمة؟ فاطمة لندن، انت. هسه قالت، انتظر، لقفتيها لو لا؟ انت جاوبي علي. Okay، اعرف اعرف. زين، هي تعرف. زين، favorite high end brand، اي شيء، هدوم، جنط او احذية. مال سافرة؟ اي، انت قولي مال سافرة. اني صدق؟ Okay. انت قولي صح هي جاوبت لو غلط. ما اعرف، أنا. ما أعرف، ما أي شيء عندك أحب. one أي شيء favorite. أحب. فاطمة ولا شيء يمكن. بلي. شنو؟ Wait، جوتشي. حتى ما تغششها. Okay، favorite color، لون، اكثر لون تحبوه، مال سافرة شنو فاطمة؟ سافرة black. صح. وهي؟ فاطمة red او pink. Red او pink؟ Pink. لا تغوزي لها انت. زين، كل وحده ايش قد طولها؟ لا، هو انا ما اعرف طولي. لا، أكيد. Definitely اقصر من سافرة. سافرة، تعرفين طول فاطمة؟ هي ما تعرف، ما انا اجاوبك. زين، انت تعرفين طولك ايش قد؟ اي، 164. 164. انا Okay. بال fifties. اثنينكم لا، خسرتوا من هاي النقطة. هالدرجة. Favorite season، أكثر فصل تحبوه؟ سمر. سمر. هي اثنينكم summer؟ Okay، هاي نقطة لكم اثنينكم. Favorite fruit؟ خوخ. انت مانجا. صح؟ أنا نقطة. موافقة. نقطة نقطة، مو نقطة. Okay. اني اكثر شيء احب العنب. عنب، okay. ها، embarrassing memory together؟ هي دائما embarrassing. انا دائما في embarrassing. يعني وحدة خجلانة من اللغة 24 ساعة. لا، يعني هي سافرة ما تدخل ب embarrassing مواقف، بس انا. ما تتذكرين وحدة؟ زين، okay، we're gonna skip this question. Okay. يلا على الوراء. ال all time favorite song، اكثر اغنية تحبها وتسمعها دائما، مو شرط جديده. تبعت نوال الزغبي. ياهو؟ آه. غنوا لنا اياها، فاطمة تغنيها. please. Do it. لا، بتكون توني بعدك جبتوني على الفيديو twins challenge ورضينا، بس كمان اغني شوي صعبه. يلا غني. غن زين، okay. كلش الاغنيه. حلو، يلا غني. الاغنية شنو؟ شنو الاغنية كانت؟ مو انتي عارفه. ما انا بقول انت. عينيك. عينيك كذابين. عينيك. وفاطمه؟ فاطمه، هاي مال انتي وموج. ايش هي؟ اكتر من من انا مش قادرة. لا، خلاص. غنوا اثنينكم، غنوها. ايه، اثنينكم together. اليوتيوب يعني راح يسحب الفيديو وراح يعمل block لل account اذا اغني. زين، okay، اخر سؤال. إيه. Guys, things you hate the most in each other، يعني كلش أنا بالشخصية. لجوجة بشكل مو طبيعي، يعني تظل تلج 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 إيه. الى ان تبزع الواحد. زين. هاي مسافرة. صح، انا. okay، وفاطمه؟ وانتي باردة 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 وما في responsibility whatsoever. هذا تقطعي جوابي، فاطمة ما عندها responsibility، حرام عليك. يعني ولا شوي. ما عندك؟ ولا شيء. فاطمه؟ لا. okay، يعني صحيح you يعني مثلا البارحة فاتت على البيت واحنا حاطين alarm system على البيت، هي المفروض اول ما تفوت تطفي ال alarm. لا، هي ظل يدق ويدق ويدق ويعني كل البيت جدي الشرطه. انحرج، وانه عادي الشرطة يعني on the way جاي. ها سافره، شكو؟ انا سمعت الصوت بس ما عبالي اكو شيء، عادي، كلش طبيعي. Hi guys, so اعرف انه لبستي تغيرت وشعري تغير، بس نسيت اسوي لكم الفيديو مال thank you for watching. اذا حبيتوا الفيديو سووا لي like و don't forget to subscribe. اشوفكم next week، love you.